السلام عليكم، أمين بن حمودة من ألمانيا هامبورغ. اليوم 23/3/2015. روحت نهار السبت اللي فات le 21، ناخذ طيارة من مطار تونس قرطاج الدولي في اتجاه كولوني كولن في ألمانيا. نتفاجأ بوصولي غادي انه دبشي ناقص. عندي الدليل بالطبيعة، فما فيسة، فما سراول، فما معناتها تفش متاع التمنيك، متاع مستوى منحط، متاع معناتها le bagageur اللي يهز ال bagage. متاكد انا يهز يحل في عقله، يهز ويختار. اصلا نتصور انا كما جاتش قده يردها، راهو لين حاجة تجي قده يهزها. الغريب في الامر الساعة ما نقولش، نقول دافع الله ما كان اعظم، اما نقول دافع الله ما كان اعظم على حاجة تحرقت لي، حاجة نسيتها، حاجة ضيعتها. مازلنا قاعدين في مستوى سرقه، حاجة تسرقت لي لبرا، فما معناتها des voyous يسرقوا. اما ديوانه ومطار تونس الدولي international تتسرق فيه حوايج. الغريب في الامر نتفاجأ، نتحصل على ديوانه، نطلب بالمطار يعديوا لي قسم الشرطة، معناتها يقولوا لي والله كل نهار الحكايات هذيا راهي. معناتها كل نهار معناتها نضم فمي ونقبل الحكاية. اول نصيحة ننصحها الساعة لاي تونسي يمشي لتونس، مانيش مش نتحدث بالالمانيه ومانيش مش نتحدث بالفرنساويه ولا بالانجليزية ولا بالطليانيه، خاطر ديما نقعد نحس ببلادي، وديما وزاد باش ما تسميوناش عملاء، ما تسميوناش عملاء، احنا يعلم بينا ربي في الغربة، غربه برد، القوره تكرهنا، نجيبوا في الفرنك يعلم بينا ربي كيفاش، فينا عباد لاباس علينا، شاري عقارات وحال الشركات، معناتها احترمونا شوية. معناتها الاقتصاد نتاع تونس قايم على ال tourisme، تقولوا tourisme شكون؟ والنصيحة الاولى الساعة ننصحها لاي تونسي يروح لتونس، القورة اموركم انتم معاهم، معناتها كان تحبوا تزيدوا تفضحوا، كان تحبوا معناتها ما عادش يوليو ممكن يجيو ألف ممكن يلموهم هكا من بولونيا ومن روسيا، الكاملوت نتاع اوروبا، شوفوا شوف هكا وزيدوا رخصوا لهم في السوم وزيدوا ذلوا رواحكم، فهمتني؟ ممكن يجيوكم 1000 كعبه في العام، اما صدقوني la qualité نتاع قبل، نتاع السويد ونتاع امريكا ونتاع l'Angleterre ونتاع السويس ونتاع العباد اللي عندها الفلوس، راهي ما نتصورش مازالت مش تجي. احنا فضحنا رواحنا، مش نتحدث على الكياسات، الكياسات قبلناها قلنا هذاك ال charme تونس، فهمتني؟ حفره كذا charme تابعه. بالعمل الواحد ولا يخمم يروح définitif ياخذ 4x4، الحلم نتاع المرسيدس ولا AMG والحكايات هذيك انسى ما تتحدث، فهمتني؟ تخلي pare-chocs نتاعك اللهم وتتعدى. به كياسات عندنا فيه، الوسخش عندنا فيه، قلنا بلديه ناقصه فلوس وكذا وما عندناش صناعة، ما يسالش احنا نحاولوا احنا ننظفوا، راه واحد حاجة يهزها كذا. اما انه يتسرق انسان وتتسرق مسافرين، ويحكي لي معناتها اللي كلمته مسؤول كلمته يقول لي راهي كل نهار الحكاية سي امين. قلت له كل نهار ايه فرحانين كل نهار ما فماش حل. قداش نبحنا وقلنا des caméras de surveillance لازمه، انت كان تحب تشد السارق راك تشدو مهما كانت الصورة تشدو، اما المسؤولين نتاعنا مقصرين جملة وتفصيلا، معناتها ما فماش ضمير، ما فماش ضمير مهني. يقول لك اخويا لاهي باش شنو هي مهمتك انت؟ مهمتك كامن هي امن المواطن وامن المسافر، هذا هو معنى الامن، ال concept نتاع الامن. ما نعرفش فاش قاعدين تقراوا، ولا الداخلية فاش تقري فيكم، تبعث فيكم لسيدي سعد وتبعث فيكم الهكا والهكا والهكا وتدريبات ودرا شنو. لا، فما امن، فما sécurité، فما caméras de surveillance، فما ضمير، فما مراقبة اعوان في الدخول وفي الخروج. كيما يتفركس المواطن. والمرة على فكرة الغريبة من الغرائب كل واحد ينحي صباته ويمشي. كي جيت نتكلم قال لي في امريكا يعملوها. لا، قلت له في امريكا والمانيا وفرنسا يشك فيك تنحي صباتك، لكن في coin فما rideau، فما des couloirs صغار هكا تدخل، هذاك يتعدى غادي، هذاك قدام الناس معناتها مش نحي لك سروالي ولا مش وتفركس فيا بال détecteur de métal، تفركس فيا مرأة. قلت لها ما عادش تمسني بالك انا ما نحملش. في المانيا مرتي متحجبه فركسها مرأة، وانا يفركسني راجل. الغرب فاهم قدره واحنا مش فاهمين قدرنا، ونشكيو على ال tourisme ونقولوا الارهاب. ارهاب شكون؟ الارهاب اللي فهمته وانا تو من مرواحتي تيلانيه ساعة. على فكرة قبل ما تصير ضربه باردو، الله يخفف علينا وعلى تونس ان شاء الله، والله يهدي ان شاء الله مخلق. نروح انا نهار 7 سوسة فارغة ما فيها كان ليبيا و جزائريين. بالطبيعة مرحبا بهم، نشكروهم اللي مازالوا هكا تريف يحركوا في الاقتصاد السياحي العجوز نتاع تونس اللي ça y est ولا يمشي بعكاز من تصرفاتنا احنا ومن اجراءاتنا الفاشلة جدا. 0.00 نتحمل مسؤوليتي ونعاود نعطي اسمي، والساكت عن الحق شيطان اخرس. الساعة دبشي ما نعرفه ما يرجعش، لكن والله لاني ساكت. جيت نكلم بالفوره نتاعي الاولانيه، جيت نكلم في الديوانه ونكلم في الشرطه، عملت quelques appels téléphone، معناتها قال لي برا افضحهم اخويا. قلت له فين باش نفضحهم؟ في ال RTL اسهل حاجه، يفرحوا بيا الغرب. علاش يفرحوا بيا؟ خاطر يلوجوا ما يزيد يوسخ الاسلام، يلوجوا ما يزيد يوسخ العرب. لكن والله لا نعملها. الحرب مش تكون المرة هذيا باذن الله، مش نجمعوا احنا التوانسة بكل، وكل حرب تكون باذن الله ضد الاعوان هذيا. يا ولادي، caméra de surveillance اسهل منها ما فماش شراء. احنا ما ندفعوا في الديوانه، فما frais à part الرشوة هذيك، معناتها تنجيو الموضوع. احنا ندفعوا في des frais تاع ديوانه، الفلوس فين ماشية؟ تو انا مواطن نعيش في الخارج، نتسمى انا مواطن بالخارج، فما سلك يتسمى المواطنين بالخارج، معناتها c'est un domaine وحده. ايش معناتها فلوسنا احنا تمشي تخلصوا بها الموظفين البلديه؟ وموظفين البلدية على روحها، ما البلدية تاخذ في عندها ضرائب زاد البلديه، وفما des impôts، فما des taxes، فما اللي يدفع فيها المواطن، فما زبله وخروبه، فما التقييد الديار، واحد ياخذ دارك 6% ولا 9% ولا 3% تاع الارض. هذه يعني فلوس هذيك تابع البلديه، لكن الفلوس احنا اللي ندفعوا فيها المليارات كل نهار فين قاعدة تمشي؟ حسنوا لنا امور ديوانه بربي، تخنقنا فدينا، غربه لهنا وسفر وغربه في البلاد وحاله تكرب، بدا العبد يترشق يفد. عباد عامله investissement راهي نتاع مليارات، تعيش لهنا، تعيش في تونس، تعيش في اوروبا، وتعيش في امريكا، وتعيش مش وراو. انتم ماخذين فكرة ساعه، ماخذين فكرة على جماعة الخارج عايشين في جنه. اللي وصل له وعمل فلوس راهو يعرق من الصباح لليل، قاسي يعاني، مش هكاك الحيط تمس الحيط هكا تخرج فلوس. عرقنا، جهدنا، معذبين. الواحد بعيد على ميمته، الواحد بعيد على ابوه وخياته، الواحد بعيد على اصحابه، الواحد ما ياكلش الماكلة السخونه هكا من امه. انتم مدلين تحلوا في فمكم تتحدثوا جماعة خارج، انتم بيوعه ودرش شكون، انتم بايعين البلاد اول عباد، من قلة نظام ومن قلة الاخلاق ومن الطريقة نتاع ما فماش منطق اصلا في حياتكم كيفاش تعيشوا، ما فماش منطق. نصيحة لاي انسان يروح لتونس، ونصيحة مهمة ياسر ياسر ياسر: برا شوفوا كيفاش دبروا فاليجات بمفتاح عربي، بالحق مفتاح عربي. عرفتوك المفتاح العربي ثلاثة دورات وبلوكوسات، ما كانش راكم تتسرق. راهي فما سرقه، راهي فما فضايح قاعدة تصير، راهو الارهاب اللي تتحدثوا عليه انتم السبب فيه. فما حتى ارهاب قبل الضربة نتاع باردو، تونس فارغة ما فيها شيء. هذيك حدنيتكم يجيكم جماعة السويد وجماعه الدنمارك وجماعه pays scandinaves وجماعه المانيا وجماعه ايش عندنا فيها في ايطاليا ولات كاملوت. تلاقينا علاش مش يجيونا؟ بطبيعتهم البحر ال Méditerranée اللي لوجوا عليه، معناتها البشر عندهم الطقس، ال climat معناتها continental موجود عندهم. العباد مش تجيكم من الابعاد وسامعه بالشيء هذا، فهمتني؟ فضايح، معناتها كل انسان يخمم في روحه، البوليس يخمم في روحه اكثر في الرشوه. فما trajet من هرقله نعملوه حتى الباب بحر، فما على الاقل 10 ما بين 15 check-point. كرهبة الخارج اول كرهبة تتكى. تقول لي الارهاب؟ ها مش صحيح. فمه يطلبني يقول لي اعطيني 10 واعطيني 5. اخي مش فضايح هذيك؟ ما عندهمش عروفات هذوك؟ شدد لي سلاح وقف لي وهيا ايش عندك هاتش عندك. تيزي وبلا فضايح، تيزي وفددتونا في رواحنا. الواحد مش كبرها، الواحد الروح نتاعو طلعتوها له. الواحد كان قعد لهنا يضربوا الشيب من الغربه، كان روح حتى يفد ما تجيش. علاش هكا؟ علاش الهم هذا؟ علاش؟ من فضلكم بربي بربي تبارتاجيو le maximum، بربي تبارتاجيو le maximum وافضحوا هالهموم الجامده. راهي message للداخليه: يا وزارة الداخليه، اعتني بالامر من فضلك. احنا نكلموا فيك بتربيه واحنا نحبوا تونس، وكان مش تخونونا وانتم جماعة خارج تطلعوا في فيديوهات، هاني تكلمت مرة ذي بالعربي، المرة الجاية نمشي لل RTL وما يقلقنيش، ما عندي حتى قلق. مش تروحوا بيا توقفوني فما انتربول نطلبوا، ما يقلقني حتى شيء. زاد كيف كيف لاني ارهابي. لا عندي في السوق منذوق في اللغة هذيك اللي تركبوا فيها على الناس، وهاو درا شنو وهاو درا شنو، ونعرف نبحث مليح ونعرف نتكلم مليح. انا تسرقت في مطار تونس قرطاج le 21، طيارتي تخرج ماضي 3:30، نوصل كولن نحل نلقى شطرها فارغ. شكون اللي سرقني وشكون المسؤول على الشيء هذا؟ وكي نجي نكلم مسؤول يقول لي: خويا رانا نسرقوا كل نهار. c'est pas responsable. فضيحه، فضيحة من الفضايح الكبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحيا تونس وتموت الخونة فيها وتشنق الخونة التوانسة فيها.